اليوم بس نتكلم عن علاج منزلي لأعراض السعال ونزلات البرد. زي ما تعلمون، عندما يتغير الطقس يعاني تقريبا الجميع من السعال ونزلات البرد، وهناك نوعان من السعال، أحدهما هو السعال الجاف والآخر هو السعال المنتج الرطب. وفي فيديو اليوم سنشارككم علاجا منزليا بسيطا وفعالا جدا لجميع أنواع السعال مع آثار جانبية شبه معدومة على أجسامنا. السعال هو استجابة طبيعية من أجسامنا ضد أي جسيم غريب يدخل إلى الجسم، مثل البكتيريا أو الفيروسات أو حبوب اللقاح أو الغبار. لذا فهو يحمي أجسامنا من هذه الميكروبات، ولكن عندما يستمر السعال أكثر من المعتاد ويسبب الانزعاج فعندها يجب معالجته. وبهذه الوصفة البسيطة يمكنك علاج جميع أنواع السعال لديك. جميع المكونات المستخدمة في هذا العلاج متوفرة بسهولة وموجودة داخل مطبخك. نبدأ. أولاً، العسل. المكون الأول في هذه الوصفة هو العسل. قد تساعد قوام العسل السميك في تقليل الرغبة في السعال من خلال تغليف وتهدئة الحلق، كما أن للعسل بعض الخصائص المضادة للميكروبات والمضادة للالتهابات. العسل آمن لمعظم الناس باستثناء الأطفال دون سن السنة بسبب تأثير التسمم الغذائي البوتيوليزم، وقد يحتاج الأشخاص المصابون بالسكري أيضاً إلى تقليل تناولهم للعسل. ثانياً، الزنجبيل. المكون الثاني في هذه الوصفة هو الزنجبيل الذي يعزز جهاز المناعة لديك. تظهر الأبحاث العلمية أن الزنجبيل يمتلك خصائص طبية ويمكنه الوقاية من نزلات البرد والوقاية أو تهدئة التهاب الحلق وتقليل الاحتقان والالتهاب. يحتوي الزنجبيل على مركبات الجنجرول والشوغاول التي تساعد على استرخاء الشعب الهوائية. ثالثاً، الكركم. المكون الثالث الذي سنستخدمه هو الكركم، والذي يحتوي على مركب طبي يسمى الكركمين، وله العديد من الفوائد في جميع أنحاء الجسم. يحتوي الكركم على خصائص طبيعية مضادة للالتهابات يمكن أن تساعد في تقليل الالتهاب في الجهاز التنفسي، كما أن له خصائص مطهرة طبيعية يمكن أن تساعد في مكافحة العدوى التي تسبب نزلات البرد والسعال. رابعاً، القرفة. المكون الرابع في هذا العلاج الذي سنستخدمه هو القرفة. تحتوي القرفة على مضادات أكسدة تساعد في مكافحة العدوى والالتهابات، لذلك فهي وسيلة رائعة للحفاظ على صحتك خلال موسم البرد والإنفلونزا. خامساً، الفلفل الأسود. المكون الخامس في هذا العلاج الذي سنستخدمه هو الفلفل الأسود، والذي يحتوي على مادة البيبرين، وهي مركب مفيد لامتصاص الكركمين ومركبات أخرى في الجسم. وبفضل خصائص الفلفل الأسود الطاردة للبلغم فإنه يوفر راحة من احتقان الجيوب الأنفية وعدوى الأنف. سادساً، العرقسوس. في هذا العلاج سنستخدم جذور العرقسوس، والتي تستخدم بشكل رئيسي في العديد من شرابات السعال، ولها فوائد استثنائية في تخفيف السعال ونزلات البرد. سابعاً، الهيل الأسود. مساحيق بذور الهيل الأسود الكبيرة تعمل كطارد طبيعي للبلغم وتقلل من أعراض البرد والسعال. ثامناً، القرنفل. آخر مكون لدينا سيكون القرنفل، وهو مفيد جداً لجعل جهازنا التنفسي قوياً. يعمل على تهدئة الحلق ويقلل من تهيج الممرات الهوائية، مما يساعد على تقليل السعال. الآن كيف سنحضر هذا العلاج؟ عليك أن تأخذ كوبا واحدا من العسل، وملعقتين كبيرتين من مسحوق الزنجبيل، وملعقة صغيرة من مسحوق الكركم، وملعقة صغيرة من مسحوق القرفة، ونصف ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، وملعقة صغيرة من مسحوق بذور الهيل الأسود، وملعقة صغيرة من جذور العرقسوس، وربع ملعقة صغيرة من مسحوق القرنفل. الآن اخلط جميع المكونات جيدا جدا، ثم أضف العسل تدريجيا إليها، ثم ابدأ بالخلط مرة أخرى حتى تحصل على معجون. يجب ألا يكون سائلا جدا أو صلبا، يجب أن يكون شبه صلب. إذا أصبح صلبا أضف المزيد من العسل لجعله طريا. العلاج أصبح جاهزا. يمكنك تناول ملعقة صغيرة 3 مرات يوميا لمدة تصل إلى 10 أيام. وإذا كنت تعاني من سعال مزمن ولا يزال مستمرا بعد 10 أيام، يمكنك استخدام هذا العلاج لمدة شهر كحد أقصى. ولكن إذا لم تلاحظ أي فائدة من هذا العلاج فيجب عليك استشارة طبيبك لمعرفة السبب بعد إجراء الفحوصات والأشعة اللازمة للتشخيص السليم. هناك بعض الاحتياطات، مثل لا يستخدم لمن هم دون سن 12 أو للحوامل والمرضعات. دائما استشر طبيبك قبل تناول أي دواء لأي علاج.
وأخيرا، إذا كنت مصابا بالسكري فامتنع عن استخدامه لأنه يحتوي على الكثير من العسل وقد يرفع مستويات السكر لديك. أو إذا كنت تعاني من حساسية تجاه أي مكون فلا تستخدم هذا العلاج، أو على الأقل لا تضع المكون المسبب للحساسية في هذا العلاج. حسنا، شكرا لمشاهدتكم. إذا كنت جديدا على قناتي يرجى الاشتراك لمتابعة المزيد. أتمنى لكم يوما سعيدا.